عليكم. نهار جميل، يوم جميل مع ملك الصالونات. اليوم جيت نكمل لكم la finition، الفخامة ديال les salons، الفخامة ديال ملك الصالونات. جيت اليوم نقدم لكم الشريفة ديالي اللي تاقت فيا وكملت معها le salon في مده قياسيه. قلتو على هاد le salon، قلتو على هاد الفخامة. نخلي لكم الكلمة هي الاولى وعاد غادي نشارككم les détails. الفخامه ديال المراة المغربية كيفاش تبدع في le salon marocain. اللهم بارك. كي جاتك هاد اللمسة ديال؟ انا فرحانة بزاف. اولا فرحانة بك السي سمير. الله يكبر. ملك الصالونات. انا فرحانة اللي جيتي عندي وفرحانه بالخدمة ديالك، والله الا فرحانة بزاف. عجبني هذا الشيء رائع. اللهم بارك. هذا الشيء فيه الاتقان، فيه كل شيء. عجبني، عجبني، تبارك الله ما شاء الله، كل شيء زوين. الحمد لله. كل شيء زوين وعلى الذوق ديالك، وخدمه خدمة متقونه. هذا الشيء برضات الوالدين، الحمد لله. ملي تتكون مرضي الوالدين وتتكون ميسر ومعقول، المصداقيه، الحمد لله. قولوا ما شاء الله، قولوا اللهم بارك. وانا فرحان مني الشريفة ديالي فرحات بالصالون ديالها اللي وجدنا لها في مده قياسيه. عقلتوا امتى حطيت لكم هذا le salon؟ هو هذا le salon قبل، وشوفوا لي عاوتاني la deuxième partie ديال العود بوحدو هي هادي، وشوفوا لي دابا troisième partie. اللهم بارك، قولوا ما شاء الله. اللمسات الاخيره، الحمد لله. شوفوا لي la finition، شوفوا لي التراث الاصيلي. واحد النظرة غنشاركها لكم. شوفوا لي le mariage ديال القفطان المغربي مع الصالون المغربي، تيبقى تراثي، تيبقى اصيلي، مع الجلابه البلديه. مرحبا. مع ملك الصالونات، مع مرضي الوالدين. الحمد لله، هذه النتيجه. انا فرحان اليوم. هذا فيديو خاص للمغاربة ديالي والجاليه اللي تيبغيو التراث المغربي وتيبغيو الفخامة ديال les salons. هذا هو الصالون ديالكم. شوفوا لي اللمسات جديده. الناس اللي تيسولوني على ال bleu jean، الناس اللي تيسولوني على ال concept moderne، الناس اللي تيسولوني على les concepts اصيليه تريه بلديه، قولوا لي كي جاتكم الزربيه. شوفوا لي الزربيه، درنا فيها جوج ديال les parties. الشريفة ديالي ما بغاتش ليا morceau واحد، درنا جوج ديال les parties على حساب الثقل، على حساب التصبين. وقولوا لي ما شاء الله. وغنخلي لكم الكلمة الاخيرة. وشو تبارك الله المغاربة باش تعرفوا الجود والكرم. مرحبا بك، مرحبا بك. دائما فيما تمشي تكبروا بينا، الحمد لله، باش تعرفوا التراث المغربي، باش تعرفوا الجالية المغربية والمغاربة ديالنا. الحمد لله، فيما دخلنا تيستقبلونا احسن استقبال. اللهم بارك. هذا انا فرحتيني، انا فرحانه، فرحانة بزاف، وعجبني هذا الشيء، qualité. الحمد لله. والاتقان، ما شاء الله عليك. وبالتيسير ديالكم تتكونوا ميسرين، والتوفيق ديال الله، الحمد لله. وبهذيك الثقة اللي تتوضعوا فيا وتتجيو لعندي وتتسلموني السويرتات وتتسلموني الصالونات ديالكم، الحمد لله، داك راه شرف كبير. ومن هذا المنبر هذا تنقدم لكم الاب ديالي، راه déjà تتشوفوه في les vidéos. الوالد ديالي راه تراثي وعزيز عليه التراث المغربي، هادشي علاش قدمته لكم في هاد la vidéo هذا. الله يرضي عليه، الله يرضي عليه والله يعاونو. اللهم بارك، قولوا ما شاء الله. وحنا فرحانين بالشريفه ديالنا اليوم، وفرحانين بالناس ديالنا ديال اللي فرحوا بينا في le salon. اللهم بارك. ما غنطولش عليكم هاد la vidéo، غنخلي لكم اللمسات، les détails كاملين غنشارككم. خليكم الكلمة الاخيره. انا فرحتي ما كتصورش سي. الله يكبر بك. ملك الصالونات، عجبني، ما كنتش كاع ظانا هذا الشيء. يعني لقيت داكشي اللي وضعت فيك الثقه، لقيت تبارك الله داكشي فوق هذاك الشيء اللي بغيت انا. هادشي اللي فرحتيني. واش تقولي على التراث المغربي والصالون المغربي؟ اكيد، شوف، ندورو تندور نرجعوا للصالون المغربي. ديما تيبقى. اصيلي، هو روعه، ودائما ان شاء الله. والله يوفقك. ومرحبا بك. الله يكبر بك والله يوفقك. والله يطول لك في عمر الوالد. اللهم امين. وعندك تبارك الله الطابع ديال الوالد. الله يوفقك دائما. اللهم امين. الله يوفقك دائما اولدي. الله يوفقك في تا هاد le salon، وتكون هاد الدخلة هادي ميسرة ان شاء الله، وتكون ان شاء الله هي البداية، ملتقانا ان شاء الله في اعمال جديدة ان شاء الله. ان شاء الله. وهذا هو ملك الصالونات، تنقول لكم ملك الصالونات، ملك الديكورات، ملك التراث، ملك الفخامه. خليو لي الاراء ديالكم، خليو لي les commentaires ديالكم. دور شوف، دور زومي ليا عاوتاني هاد الجلسة، دور زومي سي محطة، رجع عاوتاني من هنا معايا، دور زومي ليا هاد الجلسة وزومي ليا هاد المنظر وزومي ليا هاد شي حاجة. دائما الحاجة اللي عندها قيمة تتبقى ديما. شوفوا لي التراث المغربي ديال لي مصر، فخامة، الجمالية. شوفوا لي le salon، دائما الحاجة اللي تتكون عندها قيمة دائما تتبقى ديما، مع القفطان المغربي، مع الصالون المغربي، مع ملك الصالونات. ترقبوا نهاية الفيديو. top top top، تبارك الله. هادشي رائع رائع. انا اليوم ما غنعش، الله يكبر، اليوم ما غنعش. انا هاد الصالون فرحانة به، هذه هي الفرحة. انا ما نخليهاش والله الا تبورجت، والله الا تبورجت. ما شاء الله عليك ولدي، ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك. الحمد لله، التوفيق دائما.